بسم الله الرحمن الرحيم. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. الله أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه، وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطيا من الشكر الجميل مطايا، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه، وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه، وأستنجد بهداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه، وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية ناظما من النسب الشريف عقدا تتحلى المسامع بحلاه، واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا، ذا ذات وصفات سنية مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة، واسع العينين أكحلهما أهدب الأشفار قد منح الزجج حاجبا، مفلج الأسنان واسع الفم حسنة واسع الجبين ذا جبهة هلالية سهل الخدين يرى في أنفه بعض حديداب حسن العرنين يقناه، بعيد ما بين المنكبين سبط الكفين ضخم الكراديس قليل لحم العقب كث اللحية عظيم الرأس شعره إلى الشحمة الأذنية، وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه، وعرقه كاللؤلؤ وعرفه أطيب من النفحات المسكية، ويتكفأ في مشيته كأنما ينحط من صبب ارتقاه، وكان يصافح المصافح بيده الشريفة فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهرية، ويضعها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين الصبية ويدراه، يتلألأ وجهه الشريف تلألؤ القمر في الليلة البدرية، يقول ناعته لم أر قبله ولا بعده مثله ولا بشر يراه. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته، ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية، ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم، ولا يحقر فقيرا أدفعه الفقر وأشواه، ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره، ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يقابل أحدا بما يكره،
ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه، ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية، ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهداه، ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية، وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأباه. وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام، ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية، ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل، ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الاضطراد في الحلبة البيانية، وبلغ ضاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهى. عطر اللهم روضه الشريف بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.